تعليمات، لا تخلي واحد يطلع ولا يطب. ماشي ماشي. السلام عليكم. الو حبيبي، قبر الحلويش. غير شكو والله ما عندي. مساء الخير. خير، دا اطلع دا اروح جدا، هنا ساكن اني. شنو ساكن هنا؟ اليوم عطلة. واذا عطلة قال لك ساكن هنا، لا تدوخني وروح عني. ترى هنا ساكن يعني، وانا الابيض، واذا الابيض انا الاسود. مش روح عن لا تدوخني مال خبر. يلا.